الطير اللي عندي صار بي إسهال. أي طير عندكم حبايبي تكرمون صار بي إسهال، شنو الحل؟ الحل أولا لازم تاخذ لطبيب بيطري، ولكن إحنا ممكن بالبيت شو نسوي حتى نقلل الإسهال مال الطيور والقطط والكلاب؟ اعطوهم بوتيتا مسلوقة وتمن مسلوق، رز مسلوق بدون بهارات وبدون ملح، فقط مسلوق. ما اكله هرسوه وياه كرفس خس، شوفوا فتشي يحب الطير برشوا وياه جزر، خلوا الطير ياكله، هذا يقلل الاسهال. ولازم تاخذ للطبيب البيطري يعطيه دواء اسهال، لا تعطون ادويه من عندكم لان ادويه البشر تاذي الحيوانات. تحياتي لكم عبود.